صباح الخير. اليوم غادي نوجدوا القريشلات خفاف بنان لذاذ هشاش، الفطور، ال goûter، وليدات يديهم المدرسه. مهم يا سلام. انا غادي ندير واحد الكمية كبيره، غادي نعطي النص لجارتي. نتوما هاد الكمية اللي غندير انا دابا نتوما ديروا بها النص. مثلا انا غادي ندير كيلو ديال الدقيق، نتوما ديروا غير نص كيلو. ثلاثة الكيسان ديال الحليب، نتوما ديروا غير كاس ونص. الحليب ما يكونش بارد. خلاص، زيدوا عليها كاس ديال سنيده، نتوما ديروا غير نص كاس. جوج معالق ديال الخميره، نتوما ديروا غير معلقه خميره ديال العجين. كنحركوا هذا الشيء ونخليوه يرتاح. بعد ما ارتاحت شوية غادي نزيد لها كاس ديال الزيت، نتوما bien sûr نص كاس. جوج بيضات، بيضة ونص درتها كامله، والصفر ديال البيض ديال واحد البيضة خليتها باش بلاتي ندهن بها. نتوما ديروا غير بيضه، الصفر ديالها خليوه والبيض ديروه في العجينه. كنزيدو جوج خميرات ديال الحلوة. بالنسبة للتنسيم، soit طحنوا الحامض soit ديروا vanille. انا غادي ندير جوج ساشيات، نتوما ديروا غير وحده. خلطوا هادشي كامل وكنبقاو نزيدوا له الدقيق شوية بشويه. انا كما قلت لكم غندير كيلو، نتوما ديروا غير نص كيلو. اي حاجة درتها ديروا بها النص. صافي، كنحاولوا نجمعوا بحال هكا بيدينا هاد العجينه. شفتوا كيفاش كتجي العجينه؟ ما كتجيش قاصحة بزاف وما كتجيش جارية بزاف. المهم صافي، دابا غادي نخليها تخمر على خاطرها بحال الخبز. صافي، خمرت العجينة ديالي، كبرت، تنفخت، خصها غير تزوج. صافي البنات، غادي نجيب واحد الطاوه غادي تدخل الفران وغادي نبقى ندير شوية الزيت في يديا بحال هكا ونبقى نشكل قريصات باش ما تلصقش، حيت هي راه كتلصق. ديروهمش كبار بزاف حيت راه غادي تزيد تنفخ شويه. وتقدروا تعمروهم لداخل ب la crème ولا بال chocolat، sinon تقدروا تخليوهم هكا عاديين. انا كنديرهم عاديين صراحه. فرقوهم شوية حيت راه فاش كيطيبوا راه كيتنفخوا لداخل في الفران. انا راه درت خلاص بزاف ديال الصناوات. ومن بعد قرصوهم بحال هكا حيت غيخمروا عاوتاني شويه. صافي، نعاودو دابا نخليوهم يخمروا شويه. voilà البنات، ها هما خمروا. صافي، دابا غادي نوجدوا الخليط باش غادي ندهنوهم. نجيبو داك صفر البيضة اللي كنا خليناه قبيلة مع شوية ديال النسكافيه وشوية ديال الحليب. صافي، من بعد ما دهناهم غادي نرشوهم بالجنجلان. البنات، دابا نديهم في الفران، نشعل عليهم غير من التحت حتى يطيبوا، عاد ديك الساعة نشعل عليهم من الفوق باش يتحمروا. شوفوا شوفوا شوفوا، تبارك الله، وصلى على النبي. يا اختي عليا والله يحفظني من العين. دابا غادي بنتروهم، ماشي بنتروهم، نسقيوهم. لا، ندهنوهم. هاتو واحد شوية. خلي ديك الخميره تنسجم. غادي نحركوا هاد الخميره مع السكر، نحركوا الخميره وسنيده، نحركوا هاد الخميره. غنحاولوا نخليوها. صافي دابا صافي دابا غادي نخليها تخمر على خاطرها بحال الخبز. العجينة.